وين كانت أمي تحط الفلفل؟ انت شو عم تعملي هون؟ أنا؟ ولا شي. طيب وين آشا؟ مين آشا؟ آشا أختي، هن برا عم ينادولك. آشا مانا هون حبيبي. انت متأكدة؟ ايه متأكدة، جيت لحتى جيب الزيت. ولمين هاي الشنطاية؟ هاي؟ هاي فيها أغراضي. ماشي. بتمنى هالولد ما يخربط لي خطتي، لازم روح. وين راحت؟ شو هاد؟ شو؟ انتي رايحة؟ بعتذر غفيت شوي، بالعادة ما بنام بهالوقت. مدام، أنا عملت لك تدليك لهيك انتي ارتحتي ونمتي، فقلت لحالي خلص إنه لازم روح. حدا حاسبك؟ الدفع؟ لا بصراحة. روحي كاليانا وساعدي المرة اللي بعتها لعندكن، وخليكي معها بس لبين ما تطلع من البيت. ممتاز، يلي كان بدي إياه صار.